وعلى آله وأصحابه خصوصا على أبي بكر وعمر وعثمان وحيدر رضي الله تعالى عنهم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. اعلموا أن الموت كأس كل ناس شاربوها والقبر باب كل ناس داخلوها. كما قال الله تبارك وتعالى: يا من في الدنيا غش من قد غره طول الأمل أولم يزل في غفلة حتى دنا منه الأجل. الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. اصبر على أحوالها لا عمر إلا بالأجل. قليل عمرنا في دار الدنيا ومرجونا إلى بيت التراب. بارك الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. إنه تعالى جواد غني كريم.